السلام عليكم. اليوم مثل ما وعدناكم بالمقطع السابق، راح يكون المقطع الجاي اللي هو هذا المقطع عن لعبة ناروتو، اللي ما اعرف شنو اسمها الباجي، بس ناروتو حافظ هاي، هو ما اعرف شنو باجيتها. الشباب، راح نلعب طور الغصة. خلينا نروح ندخل على اللعبة. انا ما يعني لاعب بيهم، ما لاعب بس مو وايد. وهسه احنا مثل ما تشوفون بهذا المكان، باعوا هنا وصلنا. طبعا انمي ناروتو، راح اقول لكم شيء راح تضحكون علي. انا انمي ناروتو ماني شايفه كله، انا شايف الحلقة الاولى، حتى من الحلقة الاولى يمكن لحد الحلقة رقم 6، يمكن رقم 5، بعد ما اعرف. فما هسه راح تقول انت شلون هيك قاعد تلعب لعبة ناروتو؟ بقى هيك حبا لعبة ناروتو، عجبتني وحبيتها. وهسه خل نروح نلعب بطور القصة. خل ندخل، بنطق على هاي هنا مأشرينا شنو لازم نسوي. طق، ها، شنو لازم نسوي؟ راحت مشى وين هاي؟ روح لهذا، اي لو لا؟ وين اروح؟ شو بس يروح منا ومنا. والله وين؟ نطق هذا، يلا روحوا، ابلع ابلع الراسينجا، يلا يلا ابلع ابلع. شباب شباب، ال animation مالها حلو يعني. ابلع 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 لك هنا عمك ناروتو، ناروتو عمكم، راسينجا، ابلع ابلع ابلع، الضربة القاضية. انا بوين نروح هسه؟ ها، منا منا عدل، اي منا نجي لهذول. هذا ابو الكلب، عنده كلب. بلاع، يلا هاي هي، اي بلاع بلاع بلاع. اوف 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 اوف، لا يا طقني. ها، عادي، راسنجا، بلعوا، ابلع ابلع ابلع، يلا شباب. متعة بصرية ال animation حلو. animation هي يعني كلعبة مال الجوال، يعني مال للموبايل، شك شك. جونا هذا ابو لحية. بلاع، خلينا نطق هاي النسخ، راسنجا، بلع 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 بلع. انا هنايا ناروتو، ناروتو ياها وناروتو عمك، فلازم تستسلم له. وين؟ خلينا نشرد. لا لا لا، ايش صار؟ شنو لازم نسوي هسه؟ ها، نطق هاي الضربة، نبي نودي راسنجا، بس اعرف راسنجا هاي، ما اعرف. واي والله بلع، اي هاي الضربة وايد حلوة هاي. يلا، وكتبوا لنا شباب، يعني هسه اذا انا استمريت بهاي اللعبة، يعني قاعد العب بطور الغصة، هل يعني راح مثلا يتحول هاي، يطلع من عند الثعلب، ما اعرف شنو هو، يتطور مستواه مثل ما تطور مستواه بالغصة؟ فاكتبوا لنا بالتعليقات. يلا، اوف، حلو حلو. يلا، يوم دخلنا لهم خوش. هسه لازم وين نروح؟ نروح نقتل هذول العناكب. باعوا، بلع بلع، هذول العناكب لازم نقتلهم. بلع بلع، يلا لكن ناروتو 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 لديكم، لا خوف عليكم. يلا يلا، روح، ابلع ابلع. ماكو، هذول هم نايمين هذول. هسه وين لازم نروح؟ ها، يعني هسه لا يخليك تلعب عدل هذا ساد بالهوا. شلون لازم اطق؟ انا ما اعرف وين قاعد اروح. راسينجا، لا، راسينجا راسينجا، ما خلنا نطقها. هاي الضربة القاضية، هاي أقوى ضربة عنده. بالله وين الطائرة؟ شلون يطقون؟ بالله ابلع. الله، هذول عناكب شو ما يموتون؟ عندهم كم روح؟ بس هذا ما دخت شلونه. ابلع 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 ابلع، ايه، يلا، اوف، كبر راسنجا، يلا. لا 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 لا، زين زين، لحقت هي منه، كان دمرني هذا، دمجني وايد كان. ابلع ابلع ابلع، هاي النسخ. لا لا لا، متعب منه. زين، لحق راسنجا راسنجا، يطقها. يلا، شو لك هنا عمك، ما اقول لك عمك ناروتو. ابلع، يلا، هاي الضربة القاضية، هاي لازم تنهي عليه. الله، ايش صار؟ ها، ما قدرنا نقتله. لا، عبالي قتلته. بلع راسنجا، اوف، يلا هاي هم هزمناهم، لحد هنا هزمناهم. ايش صار؟ اي ناروتو، هذا ناروتو قاعد لهم انا ناروتو، ناروتو لديكم، لا خوف عليكم. هاي هنا شوفوا ايدي هيك مسوي لكم، يقول لكم حطوا زر ال like واشتركوا بالقناة. شوف هاي هو قايل، ما قلت ترى ناروتو، هو قاعد حطوا like واشتراك للقناة. اوه، بابا يا ويجانا. ها، هذا انا حلو، انت راح العب بهذه الشخصية. هاي هاي، والله شنو اسمه ما اعرف، مو طاقين اسمه لي، بس عادي. يلا بلا، ها، اوف اوف، والله يبين عليه قوي. شباب، لازم اشاهد انمي ناروتو، يعني احس انه انمي حلو. انا كنت اشاهد One Piece، بس يعني حياتي كلها عبارة عن One Piece. One Piece. بالله امشي، ايش بيك؟ ايش صار؟ ايش صار؟ ادري حاطة تمسخرون اللعبة، شو السالفة؟ ادري خو اوف، يعني هسه احنا بالهوا راح نحارب. اي، ابلع ابلع. ايش صار؟ شو ماكو؟ ها، لازم ادنا له. والله نسيت انا. ها، لا، هذا راح يدمرني، لازم العب له. خله افعل game pro، ما اعرف شنو هي هاي، التركيز القوي المفرط المدمر الشقاقي. ابلع، والضربة الضربات جلادة، يعني هاي damage 28، 29، 30، شنو هاي 33؟ هذا ال damage ماله لو شنو؟ لازم اجرب هاي مالت الثانية. وين وين؟ لا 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 لا، خل اشرد. لا، عبالي كتني. بلعان بلعان العناكب العناكب. ارجو جربت هاي نفسها، لازم اجرب هاي. ايه، ايش صار؟ ماما روح، يلا يلا، ابلعوا ابلع، يلا يلا، لديكم هذا بالرمال، لا خوف عليكم. ها، همتني، اردو تنطحنا. ابلع، يلا، ها، ايه، يلا، okay، لا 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 لا، اخذ، ايه، ابلع. لا لا لا، خل اغير مكان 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 مكان، خل اغير انا. متيت؟ لا، حلو. اوه، قتلناه قتلناه قتلناه، حلو، تمام، قتلناه. يلا يلا، يقولكم شوف، يقول لهم ابلعوا يا البوتات، انا اقوى من عندكم. ترى ذول ضدنا، يعني ما هو وادم حقيقية، للتنبيه طبعا. انا مثال انا اعرف باللعبة وهاي، وانا اريد واحد يعلمني. يلا، هاي يوم دخلنا لهم قال لهم ناروتو عمكم. شنو صار؟ هاي هنا مات هذا، شنو هو؟ يعني هسه شو لازم اسوي؟ هل لازم اهاجم؟ هسه لازم اهاجم هذا. ايه، عادل عادل، راسنجا، ابلع ابلع. بسرعة. شو هسه عبالي وحش فرشية. شنو حطتنا اللعبة؟ شنو تكذب علينا؟ عبالي احنا بوتات. ولكم انا واحد من مطورين اللعبة، ما تدرون؟ راسنجا، ابلع بلعوا، يلا يلا، عناكب لكم، تدرون عناكب تهزم عمكم ناروتو. لكم ناروتو عمكم يا العناكب، روحوا قالوا اسيادكم، هذا اللي صانعكم، قالوا له الكتنة يقول ناروتو عمكم. ابلع، يلا، شوف، انتم لستم ندا لي. يلا يا الضربة القوية المفرطة، ابلع، راسينجا، والنوب هاي نوديها النسخات. بلو عقارب، كل هذول عناكب وعقارب وما ادري شنو هو. يلا، بلع بلع، يلا. ايه، ما يموت. شو شنو هاي؟ عنده سبع ارواح، 20 روح، 2000 روح، شو السالفة؟ موت، يلا روح روح. هذا نفس ذاك. ما نقدر، يجونا وحوش ردود. ابلع، هاي هم القوة المفرطة، ابلع، كفو. يلا، هاي همين، موت موت، اوف، كفو والله. شنو هاي؟ حاطهم جالتهم جلد ناروتو. بعده بعده، ابلع، اخلصها. يلا، هسه لازم نروح نقتل هذا. ابلع، هاي هم راسنجا، ونطقك من هاي هيج ضربات منا منا. ابلع، يلا بعد، خل تنكسر هاي الصخرة. ايه، كسرناها، حلو. ندش. خلصنا، يعني هسه من كسرنا الصخرة خلصت. يلا، شوف، ما انا مالي غرض، باعوا، انا ما اتكلم، ناروتو قاعد يقول لكم على هذا المجهود بالمونتاج وهذا التعب، فرد like واشتراك للقناة. وهنا نوقف، احنا وصلنا لنهاية هذا المقطع. اذا عجبكم المقطع وحبيتوا هاي يعني اللعبة وهاي نسويها كسلسلة يعني، فاكتبوا لنا بالتعليقات حتى اسويها سلسلة ونظل ننزل عنها حلقات اكثر واكثر. ولا تنسون ال like وال subscribe، ونشوفكم بالمقطع الجاي، وفي امان الله.